Bonjour chers élèves, j'espère que vous allez bien. هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نشوفوا اول حاجه بعدا هاد لا فيديو ديال البروميير اني باك. دونك قبل ما نبداو الفيديو ما تنساوش ديروا لايك الى عجبكم الفيديو، بارطاجيو لا فيديو، واللي باقي ما تابونا يتابونا حيت غيكونوا دروس مهمه وسورتو نتوما عندكم الامتحان ان شاء الله. دونك نبداو على بركه الله. اول حاجه غادي نبداو بها واللي هي حاجه مهمه باش تعرفوا لي ديتاي هما بيان سور غنبداو بلو شابيتر 1 حيت هو لو ديبي. دابا الاغلبيه ديالكم صافي دخلوا في لو شابيتر 1 دونك غنشرحوا شي حويجات. اول حاجه غادي نعرفوا دار الشوافه شكون هما الناس اللي ساكنين فيها، وهذيك دار الشوافه كما كنعرفوا دار قديمه بلديه دونك مكريه فيها دي لوكاتير. دونك شكون هي لا بروبريتير مولات الدار هي الشوافه. دونك تبعوا معايا غادي نشوفوا كل ايطاج وشكون فيه وشكون مول الدار وشكون هما الناس ولي فوازان اللي ساكنين في الدار. دونك غادي ندير واحد الديسان باش هكا نشرح لكم مزيان. دونك غادي نعتبروا ان هذه هي الدار. مناش كتكون هاد الدار؟ كاين ريد-شوسي عندنا بروميير ايطاج وعندنا دوزيام ايطاج. هاد الدار خصكم تعرفوا واحد الحاجه، حيت هاد الدار كاينه في فاس سي اون فيل كي اونسيان ومدينه عريقه. دونك هذه دار بلديه. ديور البلديين كيكونوا فيهم واحد خاويين من الوسط هكا، خاويين من الوسط وشي كيطلع على شي، فهمتوا؟ هذاك الريد شوسي كيكون عندهم واحد الباتيو ولا الباسيو كل واحد كيقول له خاوي. الجيره اللي الفوق كيطلعوا على هذوك اللي لتحت واللي الفوق كيطلعوا على هذوك اللي لتحت. دونك البيوت كلشي كيبان. فوالا دونك نشوفوا الريد شوسي شكون ساكن فيه. الريد شوسي لي زابيتون ديال الريد شوسي ساكنه فيه فقط لا فايونت هي الشوافه. دونك لو ريد-شوسي est habité par la voyante. Donc le rez-de-chaussée ساكنه فيه الشوافه فقط. ندوزو لو بروميير ايطاج هي مولات الدار la propriétaire de la maison. Premier étage ساكن فيه رحمه et sa famille et sa fille زينب. رحمه وبنتها زينب اللي ديما كيكونوا في خلاف مع لا مير ديال سيدي محمد. دونك هذا السكن ديال لو بروميير ايطاج. لو بروميير ايطاج نشوفوا لو دوزيام ايطاج شكون اللي ساكن فيه. دونك لو دوزيام ايطاج ساكنه فيه فاطمه البزيويه لا فامي دو فاطمه بزيويه اي اوسي شكون بيان سور لا فامي دو سيدي محمد. سيدي محمد فوالا. دونك نعاودو باش تعقلوا على هاد لي ديتاي حيت ماشي غير غنكتبو ندوزو مي خصنا اون دوا ميموريزي اون دوا سو سوفونير دو هاد لي ديتاي. دونك ريد-شوسي ساكنه فيه لا فايونت هي مولات الدار فقط شوافه. لو بروميير ايطاج ساكنه فيه رحمه اي سا فامي سا في زينب بلوتو رحمه وبنتها زينب. لو دوزيام ايطاج ساكنين فيه جوج ديال العائلات لا فامي دو فاطمه البزيويه et la famille de Sidi Mohamed et ses parents bien sûr. Donc هذا شفنا لي لوكاتير دو دار الشوافه، الناس اللي كارين في دار الشوافه. هذه دار الشوافه. très bien. دابا غادي ندوزو لاوتر شوز، ندوزو لو ريزومي ديال لا بوط لا ميرفي واهم الاحداث ديال لا بوط لا ميرفي. دونك لو ديبي في لو شابيتر 1 باش كيبدا سيدي محمد. دونك سيدي محمد كيبدا كيديكري لنا لا سوليتود اللي كيعني منها. دونك سيدي محمد نو ديكري اي نو دي نو انفورم كي سوفر دون سوليتود مورتيل، كيعاني من وحده قاتله. سيدي محمد هذيك الساعه في هذيك لو شابيتر عنده لاج دو 6 ans. دونك سي ان نقولوا سي ان انفون، سي ان انفون ا لاج دو 6 ans. دونك كيحكي لنا على الوحده القاتله اللي كيعيشها بينو وبين راسو. هذا لو بروميير اليمون. Ensuite, qui présentait, qui de la solitude qu'il souffre. Ensuite, il présente les locataires de Dar Chouafa. Donc, il يعاودنا على دار الشوافه والناس اللي ساكنين فيها وكيحكي لنا على شنو كيوقع ما بين الاسر والعائلات. ابري كيتحدث لنا على لو سوفونير الذكرى ديال لو بامور. لو بامور هو الحمام البلدي اللي كان كيمشي اكومباني سا مير. لو بامور
واللي كان كيكرهوا. علاش كيكرهوا؟ حيت ما كيحملوش كيجي فيه الصهد، وراه وصفو الى ديكري كوم لونفير، بحال جهنم كيجي فيه الصهد، ما كيحملش داك المنظر، كيضايقو. دونك il déteste سيدي محمد déteste le bain mort. le bain mort هو الحمام البلدي. et ensuite il nous décrit ولا il relate la dispute اللي كانت ما بين sa mère لاله زبيده ورحمه، حيت ديما كانوا كيدابزوا. دونك هادو هما اهم الاحداث اللي كاينين. و اوسي سون اوبليي كان كيمشي للمسيد، سيدي محمد كان كيمشي للمسيد فاش كان صغير، كيعاودنا على اهم الاحداث وشنو كيوقع في هذاك المسيد. دونك هادو هما لي زيفينمون برينسيبال اللي كاينين في لو شابيتر 1. تري بيان. هادي ثاني حاجه. ثالث حاجه غندوزو لو شيما ناراتيف. لو شيما ناراتيف احداث بحال خلاصه الاحداث ديال لا سيتوياسيون انيسيال، ليليمون بيرتورباتور، لي بيريبيسي، la résolution du problème et la situation finale. وغنقول لكم كل étape فين كتبدا في ان شابيتر وفين كتسالي في ان شابيتر. دونك عندنا la situation initiale. La situation initiale bien sûr هي اللي كيكون tout va en équilibre. La situation initiale كلشي فيها مزيان، la présentation des personnages, tout va bien, tout va en équilibre. Donc la situation initiale كتبدا من chapitre 1 jusqu'à le chapitre 8. chapitre 1 jusqu'à le chapitre 8 la situation initiale. هنا كيكون كلشي ماشي مزيان، ما كاينش مشاكل، ما كاينش صداع. سيدي محمد كيعاودنا على لي سوفونير ديالو، كيفاش كان كيمشي كيقرا في المسجد، كيفاش كان كيرافق الام ديالو، وشنو الحوايج اللي ما كيحملهمش، كيعاودنا على لا ديسبوت مع الجيران انسي دو سويت. دونك دار الشوفه شنو واقع فيها انسي دو سويت. دونك هذه la situation initiale tout va bien. après l'élément perturbateur. donc هذه 1 2 l'élément perturbateur. شنو هو الحدث qui va perturber l'équilibre ديال l'histoire. donc فين كيبدا في ان شابيتر وفين كيتسالى في ان شابيتر. donc l'élément perturbateur ديال l'histoire هو la ruine du père qui a perdu son capital, l'argent qu'il portait dans le souk في حيك. donc le père كان عنده واحد راس المال مهم، ولكن مشالو تلفلو فاش كان مشى للسوق. هو ولا زبيده كانوا مشاو يشريو دي بيجو انسي دو سويت. دونك هاد التفاصيل غنعرفوها من بعد. فقد راس المال. دونك هذا هو ليليمون كي فا بيرتوربي ليكيليبر ديال ليستوار. غادي يشتت لاله زبيده وسيدي محمد غيوليو عايشين لا ميرد، غيوليو تريست مالورو كوز د هاد الشيء. دونك غنشوفوا لي ديتاي ابري. دونك ليليمون بيرتورباتور فينا شابيتر كيبدا وفينا شابيتر كيسالي. دونك كيبدا في لو شابيتر 9. l'élément perturbateur كاين في لو شابيتر 9. voilà. ensuite donc bien sûr automatiquement l'élément perturbateur شنو موراه لي بيريبيسي، تسلسل الاحداث. دونك تسلسل الاحداث بيريبيسي. هاد تسلسل الاحداث غنعرفوا شنو غيوقع منين مولاي عبد السلام غادي يفقد لو كابيتال ديالو. مولاي عبد السلام هو لو بير ديال سيدي محمد، ملي غيفقد راس المال ديالو شنو غيدير، شنو غيوقع، كيفاش غتولي العائله عايشه، شنو غيخصهم يديروا، كيفاش خصو يولي يقاد اموره الماليه باش يعيشوا انسي دو سويت. دونك تسلسل الاحداث لو بير باش غيلقى الحل خصو يمشي يخدم كوم مواسونور في لا سيزون ديال الفلاحه فين في النواحي ديال فاس. كما كتعرفوا فاس مدينه العريقه، وكاين نواحي اللي فيهم الباديه. دونك غيمشي يخدم في النواحي ديال فاس لي زونفيرون دو فاس ترافايي كوم مواسونور. دونك هنا فين غادي نعرفوا شنو غادي يدير انسي دو سويت، ولا فامي كيفاش غتعيش من بعد ما لو بير غادي يغادرهم وغيبقاو عايشين غير هما بجوج. علاش غيمشي؟ حيت غيمشي غيعاود يجمع الفلوس ويجمع كابيتال جديد. دونك لي بيريبيسي شنو هما لي شابيتر منين حتى لين؟ دونك 9 10 et 11. chapitre 9 10 11 فيها كاينين لي بيريبيسي. ندوزو 4 و 5 جينيرالمون كيمشيو ensemble. chapitre 4 plutôt la résolution du problème، الحل ديال المشكل ولا situation finale. دونك بيان سور الحل ديال المشكل غادي يرجع مولاي عبد السلام غادي يرجع من لا كومباني، غيرجع من لي زونفيرون دو فاس وغيرجع هو جمع واحد شويه ديال الفلوس وعاود وقف من جديد كي كنقولوا وشد راسو وجا فرحان. دونك غادي يفرحوا لا فامي غتفرح بيان سور، غادي لو روتور دو ليكيليبر. هادي لا ريزوليسيون دو بروبليم و لا سيتوياسيون فينال. دونك لو ريست دي شابيتر بيان سور
هما اللي فيهم la résolution du problème ou la situation finale. Donc, on a chapitre situation initiale qui est dans le chapitre 8, l'élément perturbateur qui est dans le chapitre 9, les péripéties 9, 10, 11, ou le reste, la résolution du problème ou la situation finale. Donc, quand tu dis l'activité d'Yanat, comme il a vidéo qadim, bihamdillah.